السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم في معلومة سريعة عن استيراد السيارات من الخارج. الدولة في الفترة الأخيرة أصدرت قرار باستيراد سيارات للمقيمين في الخارج، وهذه السيارات تكون معفاة من الضرائب والرسوم الجمركية، أي رسوم يتم تحصيلها في الجمارك. ومقابل ذلك وضعت شروط لاستيراد تلك السيارات. بالنسبة للسيارات ما قبل 2019 يتطلب أن تكون مالك أول ليها، وأن تكون مقيم في تلك الدولة، وأن يكون لديك حساب بنكي في هذه الدولة، أن يتم تحويل المبلغ المعد سلفا أو المبلغ الذي تم إعفائك من دفعه أن يتم تحويله على وزارة المالية بالقيمة الدولارية، على أن يتم إيداعه لخزانة الدولة لمدة 5 سنوات. وبعد انتهاء ال5 سنوات سيتم استلام ذلك المبلغ ولكن بالجنيه بتاريخ سعر الصرف حينه. لو افترضنا جدلا أن العربية اللي معاك عليها رسوم جمركية وضرائب $3000، هيتم تحويل وإيداع ال $3000 على وزارة المالية.